اللي بالخير. السلام عليكم. ماهر كاظم حبيبي بدن. استاذ ماهر، شنو الوضع؟ الله يسلمك خويا، هن 500 متر، 600، 500، يعني كم بور، كم قطعه؟ ما يكلف. ما تكلف ترى، كلف. وما تكلف اصلا. لا والله. والله. هذه يعني شوية عنا. زين. ليش هاي الوادم هسه تشرب ماي برينا؟ زين، ايش قد عدت هاي القرية استاذ ماهر؟ والله وايد وايد، يعني كل بيت صار 10 بيوت. الله أكبر. تقريبا. اي والله. 40 بيت. هذا هسه 10 بيوت. يعني انتم ذاك. اكثر من 500 نفر بهالوضعيه. اي. اكثر من هذا. والله وكيلك انا أطفال، طلاب. انا حفرت لي برينا، الله شاهد انهدمت هسه. بالله الكريم ذيك إياها، تعال شوف هسه بعينك. تعال. هادم. تعال. اي والله، وقعت هدمت من كثر الشغل. زين استاذ ماهر، ابدا اسال، وعليكم السلام. زين استاذ ماهر، انت هذا شلون الماء منين، شلون تدبرون الماء؟ والله هاي ندمر اخوي، يعني ماي شراب نجيب بالتانكي والسبيح بالبرينه. ليش والله تشترون هذا الماء؟ قاعد يبيع ماء. هاي والله تانك ب 5000 نجيبه. يعني هذا بين يوم ويوم. هذا الرجال كيف لك الحسين، هذا ابو فيصل يجيبه ب 5000 الجريكان، عرفت؟ 5000 شرب. هسه احنا ما نريد شرب عمي، نريد تغسيل، نسبح، نريد نسبح. هسه من تسبح البرينه انت شو يصير بيك؟ ملح. املح، املح يصير. دشداشتك هاي تيبس من تغسلها بالماء. جاي جو. ملح، كبريت، كلها كبريت. شغله اهم من شغله. صحيح. يعني هاي الدولة متطورة، فلوس، شو اسمه، احنا فقراء.